السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدنا محمد. وخير الكلام ما نبدأ به هي الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. النهاردة يا حبايبي هناخدكم جولة معايا عند الطيور. اول حاجة قبل ما نطلع عند الطيور نفطرهم، انا هناخدلهم معايا وصفة علشان حاسة كده ان هم تعبانين شوية او رافع مناعة، يعني لو فيهم اي حاجة برضو الوصفة دي هي هتخليهم احسن واحسن. الوصفة دي عبارة عن يا حبايبي؟ ده بنجر، ده بنجر. طيب وايه تاني معايا؟ دي نص بنجراية. طب وايه اللي معايا تاني؟ ليمون، معايا 4 ليمونات اهو. طب وايه تاني من اللي معايا بصل، ومعايا توم، راس توم اهي، ومعايا فلفل احمر، ومعايا فلفل اخضر. دي الوصفة ان شاء الله اللي هنعملها للطيور. اول حاجة هناخدها وهنضربها في الكبة. هنمسكها كلها كده، هنحط الثوم، هنقطع الوصفة يا حبايبي وتعالوا معايا. انا قطعت الوصفة اهي، الوصفة معايا ادي البصل اهو، البصل، بعد كده البنجر اهو قطعته عشان بس يترفرم في الكبة، وادي الفلفل اهو، وادي الليمون، الخلطة كلها في الكبة اهي. واخذ يا حبايبي برمي الليمون في الكبة بالقشر بتاعه. خلاص كده، وهبدأ اشغل عليه. هضرب الوصفة دي وهرجع لكم. بصوا يا حبايبي، فرمتها خلاص على في الكبة، بس هنحط لها حاجة تاني، هنزود لها حاجة تاني، هنحط لها شوية خل، معلقتين خل وشوية كركم رفع مناعة، وكمان نص معلقة زنجبيل بس كده. وهروح نزودهم شوية مية وهنضربهم وهنضرب تاني. بصفي المية منها كويس. الخلطة دي يا حبايبي ممتازة للطير وجميلة، فيها كركم، فيها كركم ده وحده رافع مناعة وبيشيل حاجات كتير من الطيور وأمراض كتير، رافع مناعة وقوي جدا زي مضاد الحيوي يعني. طيب والثوم ده طبعا كله عارف ان الثوم ده رافع مناعة ومضاد حيوي. طيب والبصل ده فتح للشهية، الليمون بيشيل الفيروسات وفيتامين سي. طيب والبنجر ده، البنجر ده عبارة عن فيتامينات. البنجر ده فيه كمية فيتامينات حتى للناس برضو. البنجر ده مفيد جدا جدا، بيحوش الانيميا من على الناس، يعني اللي بيستعمل البنجر ده ممتاز للأطفال، الناس اللي عندهم انيميا. البنجر ده كويس ومفيد جدا. طيب فهو يعني انا حطاه هنا في الخلطة عشان خاطر يقوي مناعة الطيور عامة، ومنها زي كمغذي يعني فيتامينات. والفلفل بيقتل الفيروسات يا جماعة. الفلفل ده، الفلفل الأحمر بيقضي على الفيروسات.
هاخد الحاجات الخشنة منها، انا مش هرميها، لا ده انا هحطها لمين، هحطها في الاكل بتاع الطيور. والمية دي الحاجات المية اللي مصفياها دي هاي هنحطها في مية الشرب ليهم. انا ممكن احطها لهم كده برضو لان هم بط وهيشربوها، بس برضو ايه بدل ما تقعد حاجات في الاخر في الاواني تحت الشرب بتاعتهم، فهتقعد بواقي كده من تحت، فلا خليهم يستفادوا بيها في الاكل. وهوريكم البط الراقد على البيض ان شاء الله، وهنبقى نعمل لكم ايه فيديو ازاي نكشف على عفوا ازاي نكشف على البيض. ودي الوصفه يا حبايبي بعد ما اتضربت هناخدها هنصفي الميه بتاعتها. كده يا حبايبي بصوا صفيت الخلطه اهي، دي اللي هحطها ايه في ميه الشرب، وادي ده الخشن منها هعمل في الخشن هاخده ايه واحطه على على الاكل. ده عباره عن عيش، بواقي عيش، ولسه هنحط عليها خلطه تاني رده وغله وحاجات. يلا معايا. دي اكل الطير يا حبايبي، بصوا اكل الطيور دي عباره ايه عن رده، وده علف، وده ايه ذره عويجة او احنا بنقول عليه ذرة الصيفي يعني. بس ودي الخلطة اللي انا ايه عملتها معاكم. ده التفل بتاعها، الحاجات الخشنة منها اهي، وده عيش بلاهنة، وكل ده هنضربه في بعضيه، وبعد كده ايه هنحطه للطيور. يلا معانا عند الطيور وشوفوا معايا استقبال الطيور ليا حبايبي. دول يا حبايبي الكبار، تعالوا نشوفوا اللي اصغر منهم جعانين ازاي. دول اصغر من التانيين، تعالوا نشوفوا الاصغر منهم برضو. دول الصغيرين. ده يا حبايبي ده بط بلدي طلع لي ايه من الرقاد بتاع البط. انا عندي بط امهات ارقدها فتطلع لي البط ده. انا دلوقتي هروح ايه اجيب لهم المايه. ادي البط التاني دول اللي هم ايه، بس دول فيهم مسكوفي، فيهم كم واحده مسكوفي على بلدي برضو. الاسود منهم ده على الاسود ده منهم بلدي، انما التاني ده المبلك ده ابيض في اسود ده هو مسكوفي. تعالوا نشوفوا البطات الصغيرين دول. دول ايه 5 بطات مطلعهم البطه دي هاي. تعالوا نشوفوا اللي برا. هنا بعد ما حطينا خلاص الاكل اهو وحطينا الميه، دول اللي هم ايه قلت لكم عليهم برضو البط البلدي اللي طالع من ايه من تحت الرقاد من تحت البط. دول عمرهم يعني حوالي 2.5 شهر كده. شايفينهم حبايبي. وها الميه اللي هي الوصفه اللي انا حطيتها، الميه بالخلطه بيشربوا منها زي الفل. تعالوا نوريكم ايه بقيه البط التاني. دول زي ما قلت لكم يا حبايبي ده البط الكبير. البطه البيضه دي مش بلدي، دي بطه بيقولوا عليها اسمها ار. هي شكلها عامل زي البطه البلدي بس هي مش بطه بلدي، هي بط ار. ده احنا مشترينا شاريه بيبيض، ولما يطلع ان شاء الله هنوريكم البط اللي طلع ايه. تعالوا نشوفوا البط الصغير. شايفين يا حبايبي الصغيرين دول.
ومعاهم امهم برضو اهم. دول طالعين صغيرين ايه، نطلعهم للبطة دي، شايفينها؟ دول برضو حاطه لهم ايه من نفس الخلطة اللي انا حاطاها، بس انا عازلهم في مكان وحديهم عشان البط الكبير ايه ما يضربهمش. يا حبايبي هم خايفين مني طبعا، ما عارفينش ياكلوا ولا يشربوا، خايفين مني، فانا هسيبهم. خاطر البط الصغير ده تنسوناش في اللايك يا حبايب، اللايك يا حبايب والاشتراك، اللايك. البطة بعد ما جات اهي حبايبي راكدة على البيض بتاعها اهي، هي مش ظاهرة في الإضاءة، الإضاءة ضعيفة خالص اهي اهي شايفينها؟ بص يا حبايبي البطة كانت راكدة على البيض، طبعا ايه راحت تاكل، ده بيض البطة راكدة عليه. لما نيجي نكشف على البيض ده ونشوفه هنوريكم ان شاء الله. يا حبايبي لو سمحتوا اذا عجبكم الفيديو متنسوش اللايك والاشتراك، الاشتراك في القناة يا حبايبي، محدش ينسى اللايك والاشتراك. عارفين انا داخله عند مين؟ عند الحمام. تعالوا بسم الله ما شاء الله. تعالوا بصوا عاملين ايه من الجوع، جعانين. تعالوا الحمام احلى حاجه في الطور يا حبايبي، هي الحمام، شكلها جميل. شايفين شكلهم حلو ازاي؟ يلا نجيب لهم ميه. شايفين شكل الحمام وهو بياكل، جعان. انا حطيت من الخلطه برضو للحمام اهي، وسايبه الحمام ايه هيشرب منها، وهوريكم منظر حلو. شايفين يا حبايبي؟ شايفين الصغنن ده؟ شايفين النونو؟ شايفينه يا حبايبي؟ دول زغاليل كبارهم. ان شاء الله هعمل لكم فيديو كامل عن الحمام وازاي ايه نستفاد من الحمام. هنعمل لكم فيديو كامل ان شاء الله عن الحمام وازاي ايه نستفاد من الحمام. بس انا حبيت نوريكم ايه المنظر النونو الصغنن ده. تعالوا اوريكم منظر تاني. انا معاك، شايفين؟ دول اكبر شويه، دي مامتهم راكده عليهم نايمه. شايفين دول؟ بالراحه. وبكده يكون انتهى الفيديو بتاعنا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوناش يا حبايبي في اللايك والاشتراك. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك واشتراك. شكرا، السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.